إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فإن الإسلام بدأ غريبا، نعم بدأ غريبا ببعثة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، فآمن به من آمن من الرجال والنساء، وكانوا قلة. ففي صحيح البخاري عن عمار بن ياسر قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وما معه إلا 5 أعبد وامرأتان وأبو بكر. ولا زال النبي صلى الله عليه وسلم يدعو الناس إلى توحيد الله وعبادته، فاستجاب له من استجاب، وكفر بدعوته من كفر، فافترق الناس بين مؤمن موقن بوعد الله وبين كافر معاند صاد عن سبيل الله. فأمر الله نبيه عليه الصلاة والسلام بالهجرة إلى المدينة، لتكون الثمرة الأولى لبناء دولة الإسلام. فرحب به أهلها وبايعوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. وكان من أهلها من تشبع قلبه بالكفر والطغيان، فلم يتمكن من إظهار عداوته بين أهله وقومه، فآمن ظاهرا وكفر بالله باطنا. وهذه الفئة عباد الله ذكرها الله في كتابه وفضحها في آياته، وبين للمؤمنين صفاتهم وعلاماتهم، وهم المنافقون، ولم يذكرهم بأعيانهم، لأن النفاق ليس متعلقا بفرد أو أفراد، بل هو اعتقاد وفكر وخلق باق ما بقي معتنقوه. ومن أوصافهم التي ذكرها الله جل وعز في كتابه إبطان الكفر وإظهار الإسلام. قال تعالى: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين، بل حقيقتهم الكفر وبغض الدين. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. وهذه الصفة عباد الله ما اتصفوا بها إلا كيدا للإسلام وأهله، وعملا على الفساد والإفساد في المجتمعات الإسلامية. وصفاتهم الدنيئة مبعثها ومنشأها من الكفر الذي اتصفوا به في الباطن، ومن ذلك خداع المؤمنين وتمالؤهم مع الكافرين، يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم، فيغدرون بأمة الإسلام كلما وجدوا لذلك سبيلا. ومن صفاتهم الاستهزاء بدين الله وبالمؤمنين والسخرية منهم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم،
قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. روى الإمام ابن أبي حاتم وغيره عن عبد الله بن عمر قال قال رجل في غزوة تبوك في مجلس يوما ما رأيت مثل قرائنا هؤلاء، ويقصد بذلك الصحابة الأخيار رضي الله عنهم. قال ما رأيت مثل قرائنا هؤلاء لا أرغب بطونا ولا أكذب ألسنة ولا أجبن عند اللقاء. فقال رجل في المجلس كذبت ولكنك منافق. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم ونزل القرآن. قال عبد الله فأنا رأيته متعلقا بحقب ناقة رسول الله تنكبه الحجارة وهو يقول يا رسول الله إنما كنا نخوض ونلعب، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. وقال تعالى محذرا من سلوك سبيلهم في الاستهزاء بآيات الله ودينه وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. فاحذر عبد الله من الاستهزاء بدين الله تعالى وآياته وفرائضه لا جادا ولا لاعبا فتقع في النفاق والكفر بعد الإيمان. ومنهم من يستهزئ بالمؤمنين ويصفهم بشتى أوصاف السخرية والسفه وما ذلك إلا لإيمانهم بالله واستقامتهم على دينه فيتهكمون منهم ويسلطون ألسنتهم وأقلامهم للنيل منهم والغمز في دينهم. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وبالمقابل عباد الله بالمقابل يعظمون أهل الكفر والإلحاد ويرون أنهم قدوتهم يوالونهم ويدافعون عما هم عليه من الكفر ويتمنون غلبتهم. قال تعالى ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. فهم حرب على دينهم وأمتهم وأوطانهم جمعهم مع أعداء الدين الكفر والكيد والمكر على المسلمين. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. ومن صفاتهم عباد الله وصفاتهم كثيرة الأمر بالمنكر والنهي عن المعروف يصدون الناس عن أبواب الخير كالصدقات وإعانة الفقراء والمحتاجين والجهاد في سبيل الله ويتكاتفون ويتعاونون على منع بناء المساجد وفتح دور القرآن بشتى الأساليب والمكر والخداع ويسعون في الفساد والإفساد ونشر الرذيلة والدعوة إلى فتح طرق وسبل الشر والغواية والإنفاق عليها بل ويسخرون من أهل البر والصدقة ويلمزونهم ويستصغرون نفقاتهم. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا
ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. ووصفهم عليه الصلاة والسلام أنهم دعاة على أبواب جهنم غايتهم قذف المسلمين فيها وإبعادهم عن شريعة الرحمن وطاعته. فعن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني، فقلت: يا رسول الله إنا كنا في جاهلية وشر فجاءنا الله بهذا الخير، فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال: نعم. قلت: وهل بعد ذلك الشر من خير؟ قال: نعم، وفيه دخن. قلت: وما دخنه؟ قال: قوم يهدون بغير هدي تعرف منهم وتنكر. قلت: فهل بعد ذلك الخير من شر؟ قال: نعم، دعاة إلى أبواب جهنم من أجابهم إليها قذفوه فيها. قلت: يا رسول الله صفهم لنا. فقال: هم من جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا. قلت: فما تأمرني إن أدركني ذلك؟ قال: تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. قلت: فإن لم يكن لهم جماعة ولا إمام؟ قال: فاعتزل تلك الفرق كلها ولو أن تعض بأصل شجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك. ومن قبيح صفاتهم وشنائع سماتهم التكاسل والتثاقل عن طاعة الله، قلوبهم قلوب الشياطين ولولا خوفهم من الناس وقالت السوء عنهم ومراءاتهم وحب الثناء عليهم بما لم يفعلوا لتركوا دين الله جهرة، فقلوبهم منعدمة من حب الله والرغبة فيه والله عز وجل لهم بالمرصاد. فقلوبهم عباد الله منعدمة من الخير وحب الله وحب ما ينتظرهم من الله. قال تعالى: إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. وفي الصحيح وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم من يؤخر صلاته حتى تخرج أو يخرج وقتها فقال: تلك صلاة المنافق يجلس يرقب الشمس حتى إذا كانت بين قرني شيطان قام فنقرها 4 لا يذكر الله فيها إلا قليلا. ثم وصفهم الله عز وجل بأنهم مذبذبون مضطربون مترددون لا يدرون أين يضعون أقدامهم، فلا هم من المؤمنين ظاهرا وباطنا ولا من الكافرين ظاهرا وباطنا، أعطوا باطنهم للكافرين وظاهرهم للمؤمنين مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء، ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. وفي صحيح مسلم عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل المنافق كمثل الشاة العائرة، أي المترددة الحائرة. مثل المنافق كمثل الشاة العائرة بين الغنمين تعير إلى هذه مرة وإلى هذه مرة. هذه بعض السمات الدنيئة الوضيعة لهذه الفئة الشنيعة التي كانت ولا تزال بين أظهر المسلمين، تظهر بين الحين والآخر بسخافاتهم وحماقاتهم وكيدهم ومكرهم، والله تعالى لهم بالمرصاد، فعاقبهم على سوء طويتهم بأشد العذاب وأنكله، فقال عنهم بعد أن ذكر عنهم سوء ظنهم بربهم: ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء
وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. وقال إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. واسمع عبد الله إلى هذه الآيات الكريمات في بيان مآل أهل النفاق والشقاق الذي عاملهم الله بسوء قصدهم يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. نعوذ بالله من النفاق والمصير الآيل إليه والحمد لله رب العالمين. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد عباد الله، إن النفاق قسمان ونفاقان: نفاق يخرج صاحبه من دائرة الإسلام إلى دائرة الكفر والطغيان، ونفاق لا يخرج صاحبه من الإسلام لكنه على خطر عظيم. نفاق في الاعتقاد يبطن الكفر ويظهر الإسلام، ونفاق في الأعمال والأخلاق حذر منه النبي صلى الله عليه وسلم حتى لا يقع المسلم ويشبه بارتكابه أعمال المنافقين الخالصين. وكما أن للنفاق الأكبر أو الاعتقاد علامات وصفات، فكذلك للنفاق الأصغر أو العمل علامات وصفات. من اتصف بها أو بإحداها اتصف بشعبة من شعبه وخصلة من خصاله. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. وعن عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: 4 من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها: إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر. فأصول هذا النفاق ترجع إلى هذه الخصال المذكورة في هذين الحديثين، وهي 5: أحدها الكذب، وما أكثره في زماننا، بل لا يكاد أحد يصدق في كل حديثه إلا من رحم الله. وكان يقال: أس النفاق الذي بني عليه الكذب. الثاني: إذا وعد أخلف، وهو على نوعين: أحدهما أن يعد ومن نيته أن لا يفي بوعده، وهذا أشر الخلف. الثاني: أن يعد ومن نيته أن يفي ثم يبدو له فيخلف من غير عذر له. فالوفاء بالوعد من خصال أهل الشيم والديانة، وترك ذلك من خصال أهل السفول والنفاق والخيانة. والثالث: إذا خاصم فجر، وهو أن يزين الباطل في زينة الحق ويجعل الحق باطلا، وهذا مما يدعو إليه الكذب، كما قال عليه الصلاة والسلام: إياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار. فكم من الناس من يحسن الخصومة بغير حق وينتصر للباطل ويخيل للسامع أنه حق، ويوهن الحق ويخرجه في صورة الباطل، فهذا من أقبح المحرمات ومن أخبث خصال النفاق. الرابع: إذا عاهد غدر ولم يف بالعهد، وقد أمر الله بالوفاء بالعهد فقال: وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. والغدر حرام في كل عهد بين المسلم وغيره، ولو كان المعاهد كافرا،
ففي صحيح البخاري عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قاتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة وإن ريحها توجد من مسيرة 40 عاما. وأما عهود المسلمين فيما بينهم فالوفاء بها أشد ونقضها أعظم، ومن أعظمها نقض عهد الإمام وولي أمر المسلمين. ففي الصحيح عن نافع قال: لما خلع أهل المدينة يزيد بن معاوية جمع ابن عمر حشمه وولده فقال: إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ينصب لكل غادر لواء يوم القيامة، وإن قد بايعنا هذا الرجل على بيع الله ورسوله، وإني لا أعلم غدرا أعظم من أن يبايع رجل على بيع الله ورسوله ثم ينصب له القتال، وإني لا أعلم أحدا منكم خلعه ولا بايع في هذا الأمر إلا كانت الفيصل بيني وبينه. ومن أعظم الغدر أيضا عباد الله غدر الإمام والراعي لرعيته وشعبه. ففي الصحيح عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكل غادر لواء يوم القيامة يرفع له بقدر غدره، ألا ولا غادر أعظم غدرا من أمير عامة. الخامس عباد الله الخيانة في الأمانة. فإذا اؤتمن الرجل أمانة فالواجب عليه أن يؤديها، كما قال تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. فهذه أصول النفاق العملي عباد الله، ولعلنا أن نتكلم عن كل أصل من أصولها في جمع قادمة، فاحذروا من الوقوع فيها أعاذني الله وإياكم من النفاق والشقاق وسوء الأخلاق. والحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.